Salam alaikum, فيديو جديد شارج دان كوندونساتور اي انتونسيتي دو كورون. معكم تقوى ضيفي، مانيش نطول عليكم برشا، حضروا ورقة وستيلو نبدا من بعضنا الفيديو. كيف العادة نبداو من بعضنا مونتاج. شنو خدينا في المونتاج هذا؟ un générateur de tension idéal de force électromotrice E, un résisteur de résistance R, un condensateur, un commutateur، وباش نزيدو معاهم دو ديود électroluminescentes D1 et D2. باهي يا جماعة، تو باش نعملو مع بعضنا انتربريتاسيون للمونتاج نتاعنا. الانتربريتاسيون هذيا البوت نتاعها اني نفهم علاش الكورون مرة يكون لي بوزيتيف وعلاش يولي لي من بعد نيجاتيف. اول حاجه لازمني انا نختار السونس بوزيتيف نتاعي نتاع الكورون. دونك حسب المونتاج نتاعنا اخترنا السونس هذا هو السونس بوزيتيف. ابري باش نسكر الكوميتاتور ك اون بوزيسيون 1. حسب الفيديو اللي فات كنسكر الكا في البوزيسيون 1 باش يكون عندي شارج دو كوندونساتور. باهي اللي باش نلاحظوا كونه دي 1 سالوم لوجيك، بما انه دي 1 محلول في البوزيسيون هذه، وقت الكورون يجي من دي 1 محلول الور دي 1 سالوم. بار كونتر بوندون لا ديشارج، يعني وقت اللي الكام تاعنا ناخذ كولور اخر، وقت اللي الكام تاعنا في البوزيسيون 2 بوندون لا ديشارج باش يصير لو كورون الكتريك سيركول دون لو سونس كونترير دو سونس بوزيتيف شوازي. باهي معناها الكورون تاعي تو ما عادش باش يسيركولي هكا كيما من الاول، باش يولي سيركولي هكا. اش باش يصير؟ باش يعرض دي 1 اوفر، ce qui explique le signe négatif de son intensité I، يعني D2 لهنا سالو. خلينا نشوفوا من بعضنا كيفاش نصوروا الكورون الكتريك في لي دو كا. ها مرة يكون بوزيتيف ومرة يكون نيجاتيف. دونك نجم نقولوا اللي لو كورون الكتريك a des caractéristiques algébriques. Alors, conclusion. L'intensité du courant électrique est une grandeur algébrique. Elle est positive si le courant circule dans le sens arbitraire choisi et négative si le courant circule dans le sens contraire. Ok. Donc on passe la définition de charge de condensateur. هذا الكوندنساتور اللي شفناه في اول فيديو لينا كما تذكروا، هذا لارماتور A، هذا لارماتور B. لهنا عندنا ان ديالكتريك، لارماتور A اللي شارجي بوزيتيفمون واللارماتور B اللي شارجي نيجاتيفمون. ناخذ définition. On appelle charge d'un condensateur la charge de l'une de ces armatures choisies conventionnellement, celle vers laquelle est orienté le sens positif du courant. Tawashniya, la relation entre intensité de courant et charge Q d'un condensateur. Tout simplement, I de T égale à la limite de delta Q par rapport au temps lorsque delta T tend vers 0, هي la dérivée de Q par rapport au temps. Donc, I, le courant, c'est la dérivée de la charge Q. تاو باش نشوفو مع بعضنا لا ريلاسيون انتر لا شارج كو و التونسيون او سي. باهي باش نوصف لكم اكسبيريونس اون برانسيب باش تخدموها في الكلاس. باش تاخو ان جينيراتور دو كورون، هذا البلوس وهذا الموان، ان كوندنساتور ومعها انتربتور كا بيان سور. هنا باش ناخدو معاها ان فولتمتر وكرونومتر باش نقيسو بها الوقت. باهي باش تزيد تاخولنا تابلو صغيرون كيما هكا، تاخو فيه كلكو فالور. هنا باش تحط تي اون سكوند وهنا الاو سي اون فولت. كل مره باش تخدم فيها الكرونومتر ناخدو مثلا 0 5 10 15 وانتي ماشي لي فالور تحب عليهم الكل، ونقيسو attention aux bornes de condensateur. شوفها قداش تعطينا. به خلينا نشوف اش باش يصير. باش نلقاو اللي الكو ايكال اي فوا تي.
avec I égale I0 نقصدو بها un courant constante وبيان سور ما ننسوش اللي الأوسين التونسيون قيسوها بالفولت. هذا التابلو اللي حكينا عليه AT égale 0 seconde الUC égale 0 AT égale 5 UC égale 1,5 AT égale 10 UC égale 3 15 4,6 20 6,1 25 7,6 et 30 9,2. باش نتحصلوا على كورب عبارة على droite qui passe par l'origine. Mais la représentation de la charge Q en fonction de UC. C'est une fonction linéaire de la forme Q égale à A fois UC avec l'A رنا نقصدو بها la pente. l'A elle dépend à des caractéristiques de condensateur. Alors on note C et la capacité du condensateur C égale à A et finalement Q égale à C fois UC avec le Q en coulomb et C en farad ou l'UC en volt. هنا في الفيديو يا جماعة ما تنسوش تعملوا جيم ابونوا روحكم لو كنتم ماكمش ابوني وبارتاجيو الفيديو مع اصحابكم. سلام.